دور. دايرتنا فيها شغل تما تبهدايل، فاتحة live. شتي كيش دير؟ تفتح live وتبدا تبكي، خاوتي الصفحات عاونوني. حبت دينا قضية رأيهم كارولين، ها طلعت في يدك دوكا. خا يا خا، راني شتك دوكا تهضري، قاعدة تقول لها ياسير ولا سهيل، ما بيش كون هذاك صاحبها ولا خطيبها. عباك عايشين في واحد ال social، على بالك عايشين في واحد الازمة، عباك الازمة هذيك النفسية راهي très très dangereuse. عباك علاش؟ parce que هذه يا ام المد راكي كثرتي على ما مصاوك. سمعتيني ولا لا؟ لا ام المد، يا خانا الاول اللي طلعتك، يا خانا طلعتك عندي ورمضان toujours نطلع معاك وعاوناك كاع يديك الشعب قاع دار يد في اليد بسبتي وبسبة ربي سبحانه، عاونتي الناس بارك الله فيك. خلاص رمضان، خلاص الماكلة، خلاص السحور، شريتي fourgon، بديتي تدوري تطلعي تهبطي، bien هاكي معايا هنا. انتي راكي كتبتي لي في ال privé، كتبتي لي في ال privé، بصح انا ما جاوبتكش. صح واش قلتي لي في ال privé؟ هاي لك عايزة كتبت لي نحتاجك عادل، يا روحي احتاجيني. دوك نشوف واش راهو صاري. صحاب ال social هم دخلوا تاع الجوالات، راهم يجيبوا ال complot. قالت لي عادل خويا كاينه مشهورة راها تخوف فيا وتنازل، وكاين les vocaux تاعها وكلش، بعثت لها كامل الدلائل وقالت لي ما نامنكش، ما فهمتكش علاش راهي حاقده عليا هكا، قالوا لي خلصوها. شكون هاد المؤثرة هادي اللي دات عليها هكا وهضرت معاها؟ لغز مقود، خصني واقع نطلع كارولين، ها نطلعها تشرح لي كاع واش كاين، ياك؟ وين نطلع القضية؟ الو. السلام عليكم. السلام عليكم، واش راك عادل؟ واش راك؟ واش راكي؟ لاباس الحمد لله، وانت خويا كيف دايرك مليح؟ الحمد لله. كي معايا في ال live، راني في ال live. صح. صحيت. حبسي دقيقة، ما سقسيتكش دقيقة بك. انت راكي مليحة خلاص، حبستي هذاك البكاء والاخر، حبستي هاد الحكايات هادو، ما تزيديش تبكي في ال live. لا لا حبست. صح حبسي البكاء دوكا. وحبيت نقول لك ثاني، دوكا الشعب يسمع فيك، هضري كيما حبيتي، الشعب حنا نسمعوا ولا لا؟ لا حنا نسمعوا. ايه بصح انا حاجة واحدة حبيت نسقسيك قبل ما تبداي تهضري. انا ال message اللي كتبتيه لي قلته للشعب. لا normal معليش. قلت لهم مؤثرة عطات لها ال dossier تاعها وبعد باش شنو هذاك الحكاية هذاك ال social، فهمتيني؟ اهضري دوكا الشعب راه يسمع فيك. دروك انا راه عندي كامل دلائل، الصباح بعثت لها قلت لها اختي راكي طلعتي عليا البارح. شكون هذه المؤثرة هذه؟ اسمع دقيقة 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 ام المساء، شغل اني نبان سليمة هذيك هكذا تبدا تعيط لها في ال télé، راكي تضحكي راكي تضحكي، درتي التبهدايل كاع، رجعتي لي قضية راي عام في هذه الحكاية. دوك نبعتك direct ال commissariat، زيدي تشكي وتحبسي، ما زيدي تشكي لحتى واحد، كاين ربي وكاين السلطات. دقيقة. واه صاي دوكا راني هكا. راني نبانك شغل. انا نفريها لكم تمتم، دوك تتنازل ودوك ما كان والو، دوك نفروها وانتم اسكتي دقيقة خلينا نهضر. دوك هاد الحكايات وكذا وكارولين دون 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 زعما دير في الموسيقى في ال suspense زعما كش ما كاين، وهي حكاية برك دوك تتفرا، هذا ما كان. تفضلي، وما تقولهمش المؤثرة دي شكون حتى الله كاع واش تقولي. ابداي، تفضلي. صح، هاد الانسانة اللي تواصلت معها الصباح، خاطر البارح، non، البارح حطت عليا وكامل، راهي بعثت ثلاثة تاع les vocaux. الاولى راهي سوبريماتهم، قالت لك زعما تخوف فيا باش زعما انا نتنازل، خاطر هي نهضر الصراحه، انا يا نتنازل على قضيتي يا دير لي ودير لي وتشوه لي سمعتي. هي اللي تشوه لك؟ الله، وراي راه عندي في les vocaux، راه عندي les vocaux تاعها. خلي خلي، سكتي، خلي خلي باش يعرفوا الناس هذه شكون. خلي، هضري، تفضلي، زيدي. اللي قلت لها راكي غلطه اختي، الله يهديك، و les messages قالت هكا نهضر معها، الله يهديك راكي ظالمتني ومن نهار واحد. قلت لها تسمعي الدليل، زعما هاد الناس راهم فمهم راهم يقولوا واش داروا لي. كاين دليل، عندي فيديو فيه 8 دقائق وكاين اللي فيه 3 دقائق اعتراف. سمعتهم، ايه، خلاص، كملي كملي كملي. صح. صح. هيا ما بغاتش، قالت لي انت كذابه وراك تعرف الهضره، الكلمات اللي تهضر بهم، انت وجهك فيه وفيه. ايه، خليك، كملي المفيد. صح، دوكا انا راح نقول باللي ما راحش نتنازل، زعما تحطي عليا بالكذب ولا بالصح، حسبي الله ونعم الوكيل فيك، وانت راك تعرفني من نهار الاول، والحمد لله يا ربي، انا حاجة من الحاجات اللي تقول فيهم ما درتهمش، وانا راني مخطوبه. déjà راني قلت لك بلي كاين انسان راه باغي يهضر معاك، ما على باليش الا قلتها لهم في ال message في ال live ولا ما قلتها لهمش. تما راكي تشوهي في سمعة دارنا بالكذب وماشي خاطبك وكاع، هذا خطيبي، وان شاء الله باذن الله في الايام القادمة حنحط لكم العقد. وانا قلت لك بلي من العام الجاي ان شاء الله نكون مزوجه، قلتها لك كي خرجت من les lives كاع، والحمد لله اقداركم على افواهكم، و انا حكايتي ما فيها حتى حاجة تاع كذب، عندي كاع الدلائل اوبيرا كاع، كاع les vocaux، الصور. صح، دوكا هاد الحكاية تاع اللي بعثتي انت الصوالح تاعك ليهم وكدا ومنا وهددوك وهددتيهم، هذا ماشي هذا. حبسي دقيقه. انا اوبيرا والله. يا اسمعي، خليني نهضر، راني نهضر، ما تقاطعينيش، خليني نهضر. دوك انت القضية تاعك، زيدي هضري للناس باش يسمعوك واش راهو صاري لك. علاش هي هاد الطنيجره هذه من الصباح هي تبقبق، من الصباح، من البارح وناض الناس وكذا، بصح علاش عليك في وثاني ما عجب، حبسي، ما عجبنيش هذاك الحال كي السيد حطيتي ال message تاعو بتخسر الهضرة والاخر، هذاك ال message غلطتي، كان خصك تروحي ديك للسلطات، كان خصك تروحي ديك الكوميساريه، سمعتيني؟ كاين اجراءات اللي درتهم دوكا من نهضروا. بصح مانيش نقول لك دوكا، علاش ما درتيهمش قبل؟ علاش ما درتيهمش قبل؟ علاش التجأتي لل réseau قبل للسلطات؟ لا لا، soyez شوية تاني، خمي شويه. الصراحة انا بغيتها تولي قضية راي عام، لاخاطش لقيت روحي باللي صح راني محقوره، هاد الناس ظلموني بزاف اوبيرا. اسمعي، القانون فوق الجميع، كاين قانون في البلاد ما كاش اللي يتعدى عليه، كاين سلطات، تروحي تشكي، يحطوك امام امر الواقع اللي هي المحكمه، قدام القاضي، ويحطوك قدام المحقق العام ولا ما باش كيفاش يقولوا له، هذاك الغراق ولا الاخر، ايه، ومن بعد تما تجيبي حقك كي تخرجي، ومن بعد ساهل. بصح انت لا لا، انت خليني نهضر. لا، الغلطة الثانية اللي درتيها، رحتي اتصلتي بمؤثره، وانا والله والله ما عباك باللي ما امنتش باللي شغل انت عقلك يقول لك تروحي عند هذيك المؤثره، تروحي شغل direct تحطي لها شغل تقولي لها عاونيني وديري لي، عباك شغل ما تدخلش للراس. تسمى هذه الغلطة تحسب عليك، ما تحسب على حتى واحد، الا هي تهضر عليك ولا هي كش ما قالت لك، تحملي المسؤولية هي انت. واه، تحسب عليا. تحسب عليك انت. دوك هي هو الناس هي تسمع، فهمتيني؟ الغلطة فيك انت، parce que انت الاولى كان خاصك الاولى تحقرتي، تقدري تكونتاكتي اي واحد في ال privé. انا واحد ما كونتاكتيتينيش حتى خرجتي، لقيتك حتى قد قلبت باش كونتاكتيتيني اليوم. كاينه ولا ما كايناش؟ على بالي. صح، وانا هذه الفكرة حبيت نعيط لك بلا ما قلت لك كاينه ولا ما كايناش. واه. حبيت نطلع قدام الناس، تسمعي قدام الناس هكذا باش الناس تسمع direct، باش الاخرى تهضر وتزيد تهضر، وحياتك الشخصية حتتزوجي ماذا بينا ونفرحوا لك في الحلال وتبعدك من هذا ال réseau هذا والناس هادو. لا، كي تقولي انتيا الحكاية هذه، اتفضلي احكيها للناس، هذا واش نقدر نقول. صح، دروك انا راه عندي كل الدلائل والاثباتات، تسجيلات، صور، انا راح نبعث لك تشوف انت بعينك وانت تحكم، حتى اعترافات حتى في ال privé، حتى في كل، فهمني. تسمى ماشي قلت لها اختي راكي ظلمتني، ها ملي الحق، وبعثت لها زعما وقلت لها باقي باش نبعث. خلينا منها، راني نهضر دوك على المشكل اللي عندك، هاد الناس اللي راهم يحقروا فيك. راهم دوكا صح، تفضل، الناس هي تسمع فيك. عليكم السلام. يا نتنازل، شوف، يا نتنازل ونخضع ليها للانسانه اللي هدتني. يا نتنازل ونخضع ليها ونسكت، وقالت لك روحي قلعي له هذاك العام تاع الحبس ولا نرجعه لك عليك انت، تولي انت في عام حبس هكا. عندك la preuve انت هاد الكلام هذا؟ عندي واحد. اما لا، سمعيني سمعيني مليح قبل ما تكملي كلامك. هاد الدلائل هادو ما غدو تروحي ال commissariat وين شكيتي، تروحي تعاودي تزيدي تشكي، كاين سلطات، سمعتي؟ واه واه. ما راناش حنا هنايا، انا راني زعما juge ولا انا راني نبين للناس واش كاين، باش انت تروحي ما تبقايش دوري هكا في les réseaux. هاي طلعت تبكي، هام داروا لها. اسكتي دقيقة خلينا نهضر. هاي طلعت، هاي هبطت، هاي بدات تبكي من لهيه، جات منا، هم زادوا حقروها وتطلع تبكي، وحنا وليا ما نقدروش نخلوها تبكي. انا واحد ما نخليهاش تبكي، نجيبها نهضر معاها، دمعه واحدة ما نزيد نشوفها تطيح لك من وجهك، سمعتيني؟ على بالي واه. تفضلي. قلت لك، قال لك ما عندك ما تقضي لنا. هو شفت واش قالت؟ والله اوبيرا واش قالت كاع. وودي خليني من هاني نهضر لك، السيد وش صاري معاه. ما هو زوالي، ما هي كيما راهي تقول، بس ما الصوالح كاع ما كاش منهم، ما كاش كاع، ما كاش. كدابه كدابه، ايه كدابه كدابه، يعرفوها كدابه. عنده حانوت يخدم les herbes كاري. بصح هذا وشنو؟ كيفاش حتى عرفتي هذا الانسان؟ ما هي علاقتك به؟ كيفاش حتى وصلتي ليه؟ هذا زبون جا في الوكالة، هذا يعرف الخطيب تاعي سهيل، ما كان عنده déjà client من قبل عامه، ماشي هي قالت صاحبه 3 سنين، والله ما كان منها. تكذب، خلينا من العيان. اي شوفي، ما تزيديش تجبدي. شوفي كي راكي تاكدي لي من الصباح على كلام هذيك كاروليت هذيك، راني نحس فيك ال défaut انتيا، سمعتيني؟ الناس تسمع، ما راناش دراري صغار. قلتي كلمة خلاص، ادخلي في الموضوع، المشكل اللي عندك مع السيد، خليك. تفضلي. دروك يحوسوني نتنازل. صح، وانا قلت ما نتنازلش. من حقي، اذيتوني بزاف، ظلمت. bien sûr من حقك، كاين سلطات، تروحي تشكي يجيبوك حقك، OK. نتوما كملتوا فيها، زعما même pas ما جاوش طلبوا السماح ولا زعما جابوا والديهم الوالديه، خاطر انا امي ثاني بكات اوبيرا، نكذب عليك؟ انا ثاني امي بكات ونغبنت معايا. ربي يصبرها ان شاء الله. صح، تما كيما انت تجي تقول لي انا خمي لي على ما يروحوا لها زوج ولاد، انا ثاني انايا وين شافتني معوقه في الفراش قالت كيفاه؟ انا عندي كل شيء، عندي الادلة، ضربتوني. إيه، واش راكي عباك يا يما يا عباك، واش راكي تسناي؟ وين راكي دوكا؟ وين راكي؟ حبيت نسقسيك. ثاني وغدوه مانيش باغية نقول لك في ال live. ايه خلاص، ايه خلاص، ايه خلاص. يما انا نقول لك حاجة، إيه علاش دوكا ما نصفوهاش؟ دوكا الناس ال social وكذا، خلاص دوكا على بالك شغل تحقرتي وكذا ومنا ومنا، افتحي السيطار وروحي غدو على السلطات، او الناس كاع يتسمع، دوكا الناس كاع يتسمع فيك. درتها هذا الاخرى، درتها. إيه درتيها، دوكا عباك واش ديري؟ ما تزيدي ديري والو. حبيتي تفتحي live تاعك افتحي، عندك agence اخدمي، عندك ديري الخير وجاي رمضان وجدي روحك، فهمتيني؟ جاب لي ربي هاد العام نشوفوك تكوني مزوجه مع راجلك. ندير live؟ واه لا ما نديرش. صح، non، قبل ما تروحي تتزوجي. ما لا لا، يكون قبل رمضان ان شاء الله، ما نعاودش ندير les lives تيك توك. وقال لك راجلك ما تزيديش ديري live؟ لا، قال لي ما نديريش live تيك توك ما. واسمه هذا الراجل؟ سهيل. سهيل، تحياتي ليك خويا العزيز سهيل، تحياتي ليك. ما تضحكيش، انا نهضروا مع الرجال ما تضحكيش، كي نهضروا مع الرجال ما تضحكيش. خويا سهيل تحياتي ليك وربي يحفظك ان شاء الله. ما قريتو بالك بك تزيد تبكيها انت، رد بالك تزيد وانت يبكيك، بالك تفتحي live، بالك ديري كش فيديو تاني، راني نوصيك. نجي نقول لك انت. ارواحي قولي لي oui، راني كي خوك ان شاء الله، وان شاء الله نجي نزورك انا، ماشي كاع مشكل. احنا ثاني قريب ان شاء الله نجي نزورك الا تستقبلنا باذن الله إن شاء الله. يا خاه وش بيكم؟ هذا ريحه الجزائر تجيبوها معكم. ان شاء الله ربي يحفظك. الحكاية simple ومبل، غير نتوما مقلبينها، كارولين دايرة دان دان ال suspense وطلعت وش بيكم هذا؟ وش بيكم هذا يا شعب؟ شحال ما ندوم لكم انا، شحال هكا نجي نفري لكم l'affaire، قضية راي عام، 3 millions vues منا، les vocaux منا، ال social منا، وانا مع وليدي في الصطاد ونقول لهم خلاص دوك نفريها، وهما لا لا عاود عاود، وهي تعيط والاخر يعيط، وكارولين ما دير نحلها تبحبيح، هاي جات. بصح نقول لك حاجة خويا سهيل، كل احتراماتي لك. اقسم بالله غير ال défaut فيك انت. انت رحتي كونتاكتيتيها وانت درتيها التبهدايل هادو، فهمتيني؟ خلاص مالا، خلاص مالا، الناس كاع تعطي الحق، تعطي لها الحق اللي هي عطيتيها. بروفوكيتيها باش تهضر، هي بروفوكيتيها باش تهضر. انا سكتها وانتم تبروفوكيوها. علاش تكتبي لها؟ ما على باليش، انا رحت. ما على بالكش، ما على بالكش. دوكا ماشي قادر ندورهم عليك. انا حسبت زعما عندها قلب، انا ما على باليش. عندها واش عندها؟ حسبت زعما عندها قلب. عندها، اسكتي اسكتي، عندها قلب. شفتوا؟ قالت لك عندها قلب. قلب. زيدي زيدي. ايوه، هي وصلتك ظهرت ما عندها لا قلب، ما تحس، ما تخاف من ربي ما والو. وانا بعيد فيها يا اختي، راكي غلطه. انا لقيت روحي بلي غلطه، كون كاع ما هضرت معاها ما والو. صح، لقيت روحي ها ما انا قلت انا التجأت للقانون من ذاك النهار، ماشي غير التجأت للقانون ذاك النهار، نهار الخميس كي خرج الحكم تاعي وحطيت ذاك الفيديو، هذاك النهار اللي راني فيه هذاك الشيء التجأت direct للقانون تما ما قعدت. صح، اسمعيني. واه. انا عندي programme، راني هنا، راني surchargé، سمعتيني؟ دوكا انا نقول لك جوج كلايم باش نختموا هاد التحرحير، هاد البقرة جاد اللي مصباح ويبقبق. شوفي، انا على بالك علاش طلعتك هكذا وعيطت لك وقدام الناس باش تسمع؟ واه. باش نقول لك باللي كاينه قانون في البلاد. هذيك الناس يعرفوها، تحب تبلبل واش تقول عليك، بالك تجاوبيها، سمعتيني؟ هكذا خليها، الله يسهل. وانتيا الغلطة اللي غلطتيها parce que بروفوكيتيها وما باش كيفاش حتى دوكا راهي دوك contre عليك، parce que هي تاني بالك هي تخلصت منهم، بالك ما على باليش انا. انتيا الله يسهل عليكم في هذا ال social هذا. خليني نهضر، خليني نهضر. والحاجة اللي راح نزيد نقولها لك ولي اسمعي مليح واش حنقول لك دوكا. الراجل هذا اللي كي تقول واه. وراح ديروا الحلال، ياك؟ واه. وعنده وين يسكنك؟ واه، الحمد لله. وتقدروا كيفاش تاكلوا وتشربوا وتعيشوا، الحمد لله؟ الحمد لله، خدام، لا الحمد لله. صح. انا دوك ما يهمني، شوفي، يكون داير، يكون ما دايرش، يكون ايتها حاجه، donc على حساب كلامك كي تقولي c'est bon باللي انا راح نتستر. يما لا، انا نقول لك حاجه، جاب نتمنى ديري فيديو للناس تاعك وتقولي لهم bye bye، بسلامه، نتلاقاو بالك شي نهار هكا نكون costaud، انا راح نشوف حياتي. دوك عندك حياتك شخصيه، عندك مسؤوليه، عندك راجل، سمعتيني؟ مهما كانت صيفتك انت ومهما كانت صيفته هو، donc تتفاهمتوا ديروا الحلال. ردي بالك بك تفتحي live انت وياه ولا هو يفتح live معاك، ردي بالك. نطلعوا غير معاك، معليش. ممنوع ممنوع. انا عندي غير المشاكل هنا، ما كاش اللي يطلع معايا. طلعوا انتوما، طلعوا فوق ال premier étage ولا طلعوا، شوفوا وين تطلعوا، فوق السطح، دبر راسكم، هذيك مشكلتكم. ربي يهنيكم. ال cadeau تاعي ان شاء الله ما عنديش دوكا باش نبعث لكم، راني زقو حتى ان شاء الله كي يكتب ربي ندعي لكم برك. انا فريت لك هاد l'affaire، خلاص. روح ال commissariat غدوه، زيدي روحي ال commissariat، ما ديرونجيهمش برك. دوك نكتب لك message دوك تعرف. خلاص، هاي والله. وهذيك، اسمعيني، وهذيك اللي بتهضر كيما حبيت. غدوه شوف راني بعثت لك. خلاص، ايه يعني شفت، صاي. أيوة. خلاص شفت، خلاص حبسي، خلاص فهمت، خلاص. اي صاير. كارولين، انا تحلبت لك ملي بلوطات دخلتي وليتي تهضري مع هذيك اللي تخدم جديدة 14 سنه. اسمعي، روحي روحي، ايا سلمي لي على راجلك، وبالك يزيد لقاك تبكي وايتها حاجة روحي السلطات، حنا هنا غير الاخر تفرات l'affaire. بالك يزيد تهضري معاك شي واحد وتبعتي message لواحد، راهم يطيحوك في الشبكة بعد تعشي تبهديله قدام الناس اكثر من اللي راكي. صح يا صح. روحي ترقدي، سلمي لي على راجلك، سلام. طيب بلا. صح، روحي، صح، وبالك تجاوبيهم ما. لا لا، صاي دوكا صح. خليها تنبح، خلاص. دوك نمحي، ما نجاوب فيها ونمحي دوك. روحي. هاي. هذوك الميساجات تسجليهم كاملين ها. انا مسجلين كل. صح، روحي، خلاص، ايه روحي، من بعد ندبر راسي. يلا بسلام. ها فريتها لكم ولا لا؟ لا، هي خلاص.